طب ما هو المفروض كده ان هو شغال. نجرب تاني. بسم الله الرحمن الرحيم، صباح الخير. عايزة بس اعرفكم ازاي نقدر ان احنا نزيل الحظر. الناس اللي اتعمل لها حظر الناس اللي اتعمل لها حظر بسبب الهاشتاج. اولا سبب الحظر هو التكرار الزايد للتعليق نفسه. يعني بنكتب الهاشتاج مثلا بتاع 10 مرات، لا احنا هنكتفي باربع مرات بس. وطبعا ما تخافوش، الحظر ده من الفيسبوك نفسه. الحظر ده من الفيسبوك نفسه، مش من حاجة تانية، ما تقلقوش. واضح ان الفيسبوك عامل سياسة ان لو انت يعني تجاوزت نسبة معينة من التعليقات بشكل كده يبدو ان هو عشوائي وكتير جدا، فهم بيعملوا لك حظر. الحظر ده اتشال عندي بمجرد ما عملت اللي هقول لكم عليه. اول حاجة دخلت على الصفحة الشخصية، دخلت على صفحتي الشخصية. من صفحتي الشخصية في الجنب هنا بدوس علشان اجيب التعليقات واحذف بتاع 5 تعليقات كده. شوف يعني بتيجي هنا، ادي شايف انت فين؟ احنا هنا اهو على الحتة دي. دوست كده هو. طبعا بيجي لي اختيارات، لو انت عندك بالانجليزي الاختيارات مش عربي فخد بالك. هتيجي عند سجل النشاطات، هندوس على سجل النشاطات عشان نجيب التعليقات ونحذف مثلا 5 6 تعليقات كده. لقينا جاب نتيجة، خلاص الموضوع انتهى. ما جابش نتيجة ارجع تاني عيد الخطوات واحذف واحذف كام تعليق. فادي دي سجل النشاطات بتاعي، في الصفحه بتاع سجل النشاطات. مراجعه اشاره لا ماليش دعوه بالحاجه دي. انا عايزه بقى طبعا اللي انا كنت عامله عليه اعجاب برضو، لا مش مشكله. هنا تم النشر، لا ما تجيش جنبها. منشوراتك لا مالكش دعوه بمنشوراتك، انت هتشوف الحته فين التعليق. هذا منشور، لا انا هدور لحد لما الاقي. ايوه بص، علقت على منشور. اجي بقى على تعليق المنشور ده وادوس على العلامه اللي عامله زي القلم، هيكتب كلمه تعديل، لا دوس عليها هيجي لك كلمه حذف وتدوس حذف. طبعا انا مش هحذف لان الحمد لله ما عنديش حظر دلوقتي. لكن انت هتعمل الخطوات دي وتحذف مثلا 5 6 تعليقات كده هون. وبعد كده تستنى 10 دقايق، هتلاقي ان انت رجعت تكتب تاني تعليقات على الجروبات زي ما انت عايز. لو لقيت الموضوع لسه برضو ارجع واحذف كام تعليق من تعليقاتك مرة اخرى. وطبعا يعني ما تخافش من موضوع الحظر، أنا بس قلت اعمل بث مباشر علشان اطمنكم. الحظر ده ما فيهوش اي مشكله، ما فيش اي مشكله منه، ما تقلقش يعني ما تقلقش. الحظر ده واضح انها سياسه حاططها سياسة حاططها الفيسبوك نفسه، يعني لتنظيم، يعني حاجة للتنظيم مش حاجة ما تقلقش منها. الحمد لله ما فيش قلق بإذن الله تعالى. وارجع واكتب الهاشتاج، وارجع وساهم معانا في الهاشتاج. الهاشتاج ده احتمال، يعني أنا حاسة إنه ممكن يكون الفرصة الأخيرة إن احنا نبقى إيد واحدة ونعمل شيء. الهاشتاج ده ما بندعكش الوقفة ولا بندعوك لحاجة يعني فيها قلق عليك. ده مجرد انت بتكتب، بتقول بتكتب جملة بتقول انا عاوز حقي، انا عاوز ابقى اتعامل زي اي موظف فيك يا مصر. الموظفين كلهم بيقبضوا على اساس نفس السنة اللي هم فيها. يعني في 2019 الموظفين هيقبضوا على اساس 2019. احنا ليه بقى نقبض على اساسي من 5 سنين؟ ليه؟ مش فاهمه ليه. طيب ليه نقبض على اساس 2014؟ ورغم ان احنا لما كنا 2014 كان القبض بتاعنا يعني مش كويس ولا حاجه. يعني هو مش كويس، القبض نفسه مش كويس، لكن ده بالنسبه للحال اللي احنا فيه طبعا يعني كان احسن من دلوقتي. فشارك معانا، بقول لكل معلم، وبقول كمان لابناء المعلمين، وبقول كمان للناس كلها. بقول للناس كلها ليه بقى؟ احنا معظم المعلمين، يعني اقل مدرس فيك يا مصر عنده 40 سنة. معظم مدرسين مصر عمرهم ما بين 50 ل60 سنة. من 50 ل60 سنة، يعني احنا معظم مدرسين مصر يا خلاص هيطلعوا على المعاش يا خلاص هيطلعوا من الدنيا كلها. احنا الوقت اللي احنا بنعمله يعني اقل شيء بنعمل ان احنا نشارك في الهاشتاج. انا عايزه مصر كلها تشارك في الهاشتاج، مش عايزه المعلمين بس، ومش عايزه ابناء المعلمين بس هم اللي يشاركوا في الهاشتاج. مصر كلها لازم تشارك في الهاشتاج. التعليم ونهضه التعليم عمرها ما هتحصل الا بالعنايه بالمعلم. ما خليش المعلم يروح يشتغل سواق توك توك، ما خليش المعلم يروح يلجأ يعني للدروس. احنا مش عايزين ندي دروس،
وبعدين معظم المدرسين اللي ما بيدوش دروس، معظم مدرسين مصر مش بيدوا دروس، واللي بيدي دروس فيهم على قده، على قده قوي يعني. يعني بيشتغل حاجة لا تسمن ولا تغني من جوع، بيمد ايده للعيل عشان يديله 50 جنيه عشان محتاج. احنا مش عايزين مدرسين مصر، مش عايزين ندي دروس. احنا كفاية علينا شغل المدرسة وتعبنا، الفصل فيه 50 60 عيل، وفي مناطق فيها اكتر من كده. احنا مش عايزين نشتغل دروس، احنا عايزين مرتب مش هقول يكفينا، يكفي يعني اقل القليل. المدرس بقاله 30 سنة بيشتغل بيقبض 2000 جنيه ولا 2000 ونص، 30 سنة بيشتغل، قرب يتحال على المعاش، قرب يموت، ما حققش اي حاجة من اللي مش هقول من اللي ما بيحلم بيها، ما حققش عيشة الكفاف لعياله. احنا مش ما تبصش للمدرس اللي ربنا فاتحها عليه وربنا يزيده يا رب، اللي بيدي دروس كتيره وشغال في مراكز وبيدي كتير وربنا فاتحها عليه، ولا اللي خرج بره واشتغل في السعوديه واشتغل في الخليج. بص لمعظم المدرسين اللي في البلد، احنا بنطالب باقل حقوق لينا، بنطالب ان احنا نتعامل زي اي موظف في مصر. قبضونا على اساسي السنه اللي احنا فيها، ليه تقبضني على اساسي من 5 سنين؟ ليه السبب؟ ايه السبب؟ عشان المدرس المعلم مش ما بيعترضش، عشان المعلم ساكت، عشان المعلم ساكت وبيقول يا رب بس اربي عيالي. المشكله ان المعلم لما بيعيا ولا حد من عياله بيعيا، لما 2000 جنيه بيقبضهم بعد 30 سنه وهو تعبان اصلا ما يقدرش يشتغل شغله تانية اصلا، يعني هيجيب علاج بكام؟ شوفوا اقل واحد بيعيا، لما بتعيا في يومين 3 بتجيب علاج بكام؟ ممكن تجيب ب500 وممكن اكتر من كده. الفلوس ما عادش فيها بركة، واحنا مش عايزين فلوس، احنا عايزين اقل شيء، عايزين نتساوى بكل موظفين مصر، عايزين نبقى زي اي موظف. مش هقول هنتساوى بالناس التانية، لا، احنا يعني بنبص ولا انتوا خايفين تدونا جزء من حقوقنا لنطالب بحقوقنا الاكبر؟ من فضلكم، من فضلكم جميعا شاركوا في الهاشتاج. الهاشتاج ده ممكن تكون اخر شيء نقدر نعمله، انا حاسه كده. احنا لا هنقدر نقف ولا نعمل وقفه، احنا مش هنقدر نعمل اي شيء للاسف. على الاقل ده الهاشتاج، دي ممكن تكون اخر فرصه ليك، اخر فرصه لكل معلم مصري، اخر فرصه ليك الهاشتاج. ما بتعرفش تكتب هاشتاج، قول لابنك اللي في ثالثه ابتدائي يعلمك ازاي تكتب هاشتاج. اكتب كيف اعمل هاشتاج وهو هيجيلك الطريقه. لو سمحتوا المعلمين وابناء المعلمين والطلبه، افتكروا شاركوا في الهاشتاج، دي اقل شيء نقدر نعمله. وسواء يعني ربنا سبحانه وتعالى اراد انه يجيب لنا حقنا او ما خدناش حقنا، يكفي ان انت عملت اللي عليك قدام ربنا سبحانه وتعالى. كل مدرس مطلوب يعمل منه اللي يقدر عليه قدام ربنا سبحانه وتعالى، هيسألك. ما تخليش خوفك الزيادة عن اللزوم كده يخليك بالشكل ده، لأن ربنا سبحانه وتعالى خوفك اللي زيادة عن اللزوم ده ربنا هيحاسبك عليه. خوفك اللي زيادة عن اللزوم ده ربنا هيحاسبك عليه، هيقولك خايف كده ليه؟ كنت مرعوب للدرجة دي ليه؟ يعني اطلب حقك، ربنا قالك كده، وده هاشتاج بنكتب كلمتين. لازم نواصل شهر ولا شهرين، كل يوم نكتب نصرخ نقول ايوه المرتب مش مكفينا، مش مكفي يومين 3 في الشهر، المرتب مش مكفي حاجة، هنعمل ايه؟ بنعيا ما بنروحش للدكاترة، نعمل ايه تاني؟ وبنروح المدارس وبنجيب كتب وكشاكيل تحضير على حسابنا، وبنجيب اقلام سبورة من جيوبنا. ما بقيناش قادرين نكافئ الطلبة الشاطرين، ما بقيناش قادرين، الطالبة الشاطرة مش قادرة اكافئها، اروح اجيب لها قلم ولا كده، ما هعمل ايه؟ يعني حرام اللي بيحصل فينا ده، حرام. فيعني صرخة لكل معلم، اشترك، احتمال الهاشتاج ده يكون آخر فرصة نقدر نعملها. 1,000,000 معلم ولا 1,500,000، أنا مش عارفة، مش عايزاهم هم بس اللي يشاركوا في الهاشتاج، وعيالهم والطلبة ومصر كلها. نهضة مصر مش هتحصل إلا بنهضة التعليم، ونهضة التعليم عمرها ما هتحصل إلا لما المعلم يدخل الحصة وهو كويس مرتاح، مش قلقان على ابنه العيان اللي ما جابلوش علاج، مش قلقان انه هيقعد بعد المدرسة يقعد طول اليوم ويدي دروس. محدش عايز يدي دروس، احنا عايزين نطلع كل طاقتنا في الفصل،
احنا خايفين من ربنا وبنعمل اللي علينا. يعني يا ريت الفيديو البث المباشر ده يعني يتناقل بين كل المجموعات بتاعتنا وعلى الجروبات. انا بحاول اعمل اللي عليا، حاول كل واحد فينا يحاول يعمل اللي عليه. اضعف الايمان، اضعف الايمان نشترك في الهاشتاج. الهاشتاج ده احتمال، فعلا احتمال يكون اخر فرصة ليك انك تقول اي. مش عارفين الظروف الاحوال هتبقى ماشيه معانا فين. دلوقتي انت في 2019 بتقبض على اساس 2014. هتفضل بنفس الطريقه دي وبنفس الحل لحد امتى؟ لحد سنه 2000 وكام برضه هتفضل تقبض على 2014 لحد لما تسيب التدريس خالص؟ يعني خلاص كده، ما هو خلاص، ما انا بقول لك معظم مدرسين مصر ما بين 50 سنه ل 60 سنه، 10 سنين، 10 سنين يا يخرج معاش يا هيخرج من الدنيا. وبالشكل ده هيخرج من الدنيا، بالشكل ده اللي احنا فيه، بالظلم اللي احنا فيه ده، الظلم الزياده عن اللزوم. عايزيننا نمشي ازاي؟ عايزيننا نروح المدرسه بلبس قديم، بلبس مقطع؟ مش عايزين نتكلم، احنا معظم المدرسين اللي بيلبسوا لبسهم اللي من 30 سنه، بيلبسوا لبسهم اللي جابوه اول ما تعينوا، هو ده اللي ماشيين بيه. بصوا كده، يعني معظم الصور، حتى الناس اللي بتتصور، معظم اللبس اللي هم لابسينه ده اللي كانوا لابسينه من 20 سنه هو اياه. عشان ما فيش، مش ما يجيبوا منين بقى يجيبوا منين مبالغ كبيره عشان يجيبوا لبس؟ طب ما هو اللبس ده هيدوب، اللبس ده هيدوب، هيعمل ايه؟ يروح المدرسه شكله ايه؟ مبهدل؟ يعمل ايه؟ وبنطلب بمحاسبه المدرس اللي بيضغط على العيال عشان الدروس. طيب يعني هيعمل ايه؟ طب المدرس يشحت ولا يعمل ايه؟ فرجاء رجاء رجاء كل معلم وكل أبناء المعلمين وكل إنسان في مصر يشعر بقضية وطنه. قضية المعلم هي قضية وطن، قضية المعلم هي قضية التعليم، والتعليم يعني الوطن. مفيش وطن هينهض من غير التعليم. فين الوطن ده اللي بينهض من غير تعليم؟ وفين التعليم اللي هينهض والمدرس شحات، والمدرس بيمد ايده للعيل عشان يديله 50 جنيه، والمعلم قلقان بيبقى عيان وتعبان، عنده السكر وعنده الضغط وعنده الكبد وعنده معهوش فلوس يتعالج؟ يعني يعمل ايه المدرس؟ يعمل ايه؟ مش هنقول، في ناس هتقول ما هو ده حال البلد كلها، حال البلد كلها كله، يعني حال البلد كلها، بس المعلم بيقبض على اساسي من 5 سنين، يعني المعلم اسوأ حالا. هو حال البلد كلها والموظفين، بس حال المعلم اكتر. ليه؟ لانه مضطر انه بيقبض على 2014 وهو في 2019، لكن كل الموظفين بيقبضوا على نفس السنة اللي هم فيها. يعني وبعدين انت عايز تنهض ببلدك، عايز تنهض بالبلد، المعلم ما يقدرش يشتغل حاجة تانية غير هو معلم. يعني فينا وشفنا الرجاله بتروح تشتغل سواقين توك توك. طب يعني انا واحده ست اهو اروح اشتغل سواق توك توك، اعمل ايه؟ وياما ستات، معظم معلمين مصر معلمات ومعظمهم معيلات، معظم معلمات مصر معيلات، اللي جوزها تعبان، اللي جوزها مش قادر، اللي مطلقه، اللي ارمله، اللي المعاش جوزها ضعيف جدا، وهكذا. يعني كمان في ظروف أسوأ وأسوأ، في معلمة بتبقى معيلة، ومعظم طبعا مدرسين مصر معلمات، مش هننكر الحقيقة دي. فيعملوا ايه؟ يعملوا ايه؟ هتربي عيالها المدرسة؟ هنتكلم بقى، مش هنقول معلم، هنقول معلمة. المعلمة المعيلة اللي جوزها مات تعمل ايه؟ تروح تاخد معاش قليل، وبعدين بتعمل ايه؟ بعد المدرسة تروح تشتغل شغلة تانية، ولا بعد المدرسة تروح بقى تعوض عيالها وتربيهم؟ تروح تعوض عيالها وتربيهم وتقعد معاهم. يعني نهتم رجاء. الهاشتاج، شكرا على فكرة صاحب الهاشتاج، دي الحاجة الوحيدة اللي نقدر نعبر فيها. يعني كمان مش هنخاف بقى، كفاية خوف بقى، كفاية خوف. احنا مش بندعو الوقفة ولا بندعو لشيء، احنا بندعو مشاركة هاشتاج، بندعو ان احنا نقول اي تعبنا، اي تعبنا، تعبانين بعد 30 سنة، عمرنا 50 سنة، عمرنا 60 سنة، خلاص هنتحال على المعاش ومش قادرين، مش قادرين، عيانين ما بنقدرش نروح للدكاترة. احنا طالبين ان معلم مصري يتعامل زي اي موظف، يقبض على اساس السنة اللي هو فيها. ليه تقبضني على اساسي من 5 سنين؟ ارحمونا،
ارحموا معلم مصر، ارحموا معلمات مصر بالذات، المعلمة، ارحموا معلمات مصر، المعلمة بالذات، معظم معلمات مصر والله معيلات، بتعيل أسرة كاملة، تعمل ايه؟ تدفع كهرباء ازاي؟ مية، كل الأسعار بقت غالية، نعمل ايه؟ فيعني لو سمحتوا كلنا نشارك في الهاشتاج، كلنا نشارك في الهاشتاج. عايزين نقبض زي اي موظف فيك يا مصر على اساس السنة اللي احنا فيها، وكل سنة نقبض على اساس السنة اللي احنا فيها، ما نرجعش الاساسي 2014. ليه نفضل ثابتين عليه؟ ولحد امتى هنفضل ثابتين عليه؟ هنقعد لسنة 2050 واحنا بنقبض على اساسي 2014 ليه؟ ايه الجريمة اللي عملها المعلم، المعلمة، المدرسات مصر عملوا ايه؟ المدرسات مصر عملوا ايه؟ ده حتى يعني ماشيين تحت الحيط، مش هقول ماشيين جنب الحيط، ده احنا ماشيين جوه الحيطة. طب نعمل ايه تاني؟ ادونا ابسط حقوقنا، ان احنا نتساوى بموظفين، ابسط حقوقنا بنطلبها. يعني خلاص هنتحال على المعاش وهنتحال من الدنيا كلها واحنا مش عارفين نعيش عيشه قليله. احنا مش بنطالب بحقوقنا، مش عايزين عربيه، مش عايزين شقه معرفش ايه، مش عايزين نصيف فين، مش عايزين نخرج، ما بنخرجش، ما بنتفسحش. احنا مش عايزين كل ده، احنا عايزين يعني نبقى زي اي موظف في مصر، عايزين نبقى زي اي موظف في مصر. قبضني على اساسي السنة اللي انا فيها، مش اساسي من 5 سنين. ليه؟ ولحد امتى الوضع ده هيبقى مستمر؟ لحد امتى؟ ورجاء لكل اللي لسه ما شاركش في الهاشتاج، يا جماعة الهاشتاج ممكن تكون اخر فرصة، اخر فرصة نقدر ان احنا نساهم فينا. الله اعلم الظروف بعد كده هيبقى شكلها ازاي، الله اعلم. الهاشتاج احتمال كبير يكون اخر فرصة نشارك فيها، ان احنا نصرخ ونقول كفاية، ونقول كفاية يعني. وارجو من كل المصريين يقفوا مع المعلمين، ارجو من كل المصريين يقفوا مع المعلمين ويساهموا معانا. ويمكن ان شاء الله يعني المدرس، المعلمة دي لو خدت حقها، يمكن ده يعني ان شاء الله البلد كلها ربنا يكرمها، ان شاء الله مصر ربنا هيكرمها. لو احنا كنا بقينا جدعان كده شوية مع بعض وبنحب بعض، ان شاء الله مصر كلها ربنا هيكرمها ان شاء الله. التعليم مش هينهض الا بنهضة المعلم. مش هقول ينهض المعلم يعيش، المعلم يعيش. ويعني معلش انا كترت عليكم، وجزاكم الله خيرا، وارجو ان الفيديو يتشير على كل المجموعات، ورجاء ان كل الناس اللي لسه ما شاركتش في الهاشتاج تشارك. اللي ما بيعرفش يكتب هاشتاج يتعلم، اي حد هيعرفه ازاي يكتب هاشتاج. الناس اللي اتعمل لها حظر ما تخافش، انا اتعمل لي حظر وزلته ووريتكم الطريقة ازاي، وهوريكم الطريقة تاني لإزالة الحظر. الحظر مش من حاجة، ما تقلقوش، الحظر من الفيسبوك نفسه عشان كثرة التعليقات. فانت يعني تكتب التعليق اللي هو يكون 4 بس، ولو حصل لك حظر شوف الفيديو تاني من اوله هتعرف ازاي تزيل الحظر. وجزاكم الله خيرا، وربنا يكرم الجميع يا رب. وان شاء الله هناخد حقنا باذن الله تعالى، ان شاء الله هناخد حقنا، بس يعني نعمل اللي علينا، نعمل اللي علينا. ولو لا قدر الله يعني ما قدرناش نجيب حقنا، على الاقل يكفينا شرف المحاولة، وقدام ربنا انت عملت اللي عليك، وقدام اهلك انت عملت اللي عليك، وقدام نفسك قبل حاجة ان انت عملت اللي عليك. قول يا رب خلاص انا حتى يعني اللي عملت اللي عليا. ده مجرد هاشتاج احنا بنقول فيه كلنا يعني بنقول تعبانين، مش بنعمل اكتر من كده، بنقول احنا تعبنا، احنا تعبانين فعلا. المدرس تعبان، المدرس تعبان فعلا. ونرجو يعني اولا نشكر كمان كل اعضاء مجلس الشعب اللي تضامنوا مع المعلم، ونرجو من كل اعضاء مجلس الشعب انهم يفتكروا ان المعلم دون يعني التعليم. يعني ايه عايز تنهض بتعليم والمعلم يعني اقول مش عايزه اقولها والله. ما هو احنا مش عايزين المعلم يمد ايده لعيل طالب عشان 50 جنيه، مش عايزين والله العظيم ما عايزين. انما يعني هيعمل ايه؟ ولا يروح يشتغل سواق توك توك،
وبرضه هو الاساسي لو رجع على 2004، يعني لو رجع خدنا على اساس السنه دي، ده احنا يا دوب بس يعني مش هنبقى برضه زي الناس التانية، مش بنتكلم عليهم ولا جبنا سيرتهم. احنا عايزين نبقى زي بقيه الموظفين مش اكتر. فيعني عايزين نقبض على اساسي 2019 وكل سنه، يعني مش تقبضني برضو حتى على اساسي 2019 وبعد سنتين تفضل هو برضو نفس الاساسي. يعني عايزين نقبض على اساسي السنة اللي احنا فيها، ده ابسط حقوقنا، مش عايزين زيادة. كل حاجة بتزيد ومرتبنا يقل ليه؟ المعلمات، معظم معلمين مصر معلمات ستات، يعني ستات ما بين 50 ل60 سنة. لو هي امرأة معيلة هتشتغل ايه؟ لو هي امرأة معيلة في بيتها هتشتغل ايه وهي عندها 55 سنة هتشتغل ايه؟ يعني شوفوا انتوا، تستنى لحد ما عندها 60 سنة والمعاش بياخد المعاش ده يعني نص المرتب، هتعمل ايه؟ فيعني انتوا عايزين المدرس يعمل ايه؟ عايزين يموت يعني؟ وهو كده كده هيموت، يعني لما يكون من 50 ل60 سنة المدرسين، معظم المدرسين يعني خلاص يقرب يموت، يقرب يتحال على المعاش. خلونا بقى قبل ما نموت وقبل ما نتحال على المعاش يعني ادونا جزء من حقنا، نقبض على اساسي 2019 لو سمحتم. ولا يعني تبقى موتة بموتة بقى، ولا نعمل ايه؟ فشكرا لكل الناس اللي علقت يا عيني وعملت اللي عليها، وشكرا للناس اللي يعني اتحظر تعليقاتها بسبب يعني جدعنتها. وما تخافوش من الحظر، زي ما وريتكم الحظر بيتشال، انا اتعمل لي حظر وشلته من التعليقات. الحظر ده من إدارة الفيسبوك، ملوش اي سبب تاني، ما تقلقوش وما تخافوش. طبعا انا بحاول بقرا التعليقات، لسه شايفه التعليقات دلوقتي المكتوبه، كله يعني بيفكر في اعضاء مجلس الشعب. التعليقات الناس كاتبين محمد الكولي، والناس كاتبه ونبيله صابر، ان يعني الناس لازم ان احنا اعضاء مجلس الشعب، يعني المفروض انهم اعضاء مجلس الشعب بيعبروا عن الشعب يعني. فهو في ناس منهم نشكرهم، وطبعا يعني آه، مش عارفه اقفل البث ولا في حد عايز يقول لي حاجه اقولها. فطبعا احنا برضو منتظرين من اعضاء مجلس الشعب ان هم يتكلموا، وما تستناش برضو ان حد يتكلم بنيابة عنك. اذا كان لحد دلوقتي يعني كام واحد من المدرسين شاركوا في الهاشتاج؟ نص مليون مثلا، ولا وصلنا المليون؟ طب فين اولادهم؟ لو احنا 1.5 مليون معلم فيك يا مصر، فين عيالنا؟ يعني اذا كنا احنا او عيالنا متخاذلين في ان احنا نشترك في هاشتاج، هنستنى ايه من اعضاء مجلس الشعب؟ يعني إذا كنا إحنا كمعلمين يعني كأبنائنا وكطلبة شايفين حالنا متخاذلين إن إحنا مجرد نشترك في هاشتاج، مش بنقول هروح نعمل وقفة عند الوزارة، مش بندعو الحاجة زي دي. خلاص إحنا عارفين ظروف البلد وخلاص، مش هنعمل وقفات، وقاعدين صابرين، قاعدين جعانين، قاعدين صابرين على الأقل يعني نشترك في الهاشتاج. فبنطلب من مصر كلها، من كل حر، من كل إنسان فيك يا مصر، مش بطلب من المدرس بس يعني الأكتر من مدرس وأسر المدرسين. يعني إذا كنت أنت متخاذل في أن تطلب حقك بأبسط الطرق، إذا كنت أنت متخاذل إن أنت تطلب حقك بأبسط الطرق، إنك تشارك في هاشتاج، خايف ومتخاذل، طيب مستني ايه بقى من بقية الناس؟ مستني ايه من اعضاء مجلس الشعب؟ مستني ايه من اي حد؟ مش محدش هيقف معاك. اقف الاول انت جنب نفسك، اقف انت الاول جنب نفسك، اقف جنب نفسك، اهزم الخوف اللي جواك ده. انت هتشارك في هاشتاج، مش تعمل حاجة. احنا مش بندعو الوقفات، مش هنقف، مش هنطلع بره بيوتنا، ادينا قاعدين. شارك في الهاشتاج. احنا 1.5 مليون مدرس في مصر وعيالنا، شارك في الهاشتاج وخلي كل حر في مصر يشارك معانا. لو المدرس خد حقه يعني هتبقى بداية خير في البلد، والله بداية خير في البلد.
فيعني يا رب النهاردة الجمعة، يعني نستعين بالله سبحانه وتعالى. يا الله يا الله انصرنا، يا الله ردلنا حقنا، يا رب ردلنا حقنا، احنا تعبنا. الهاشتاج ده بنقول الهاشتاج ده لكل معلم تعبان يقول ومش تعبان بس ان هو فقير، اللي بيدي دروس وتعبان، المدرس اللي عنده 60 سنة وتحلم على المعاش يعني معاشه قليل، معاشه قليل بسبب ده، وعمال يلف يدي دروس. المدرس اللي بيدي دروس طول النهار وتعبان، ما هو انت هتفضل لحد امتى تدي دروس؟ هتفضل لحد امتى تدي دروس؟ صحتك لما يعني يعني من 40 سنة وانت طالع شايف السكر والضغط والكبد المدرس عيان، المدرس عيان ومدرس تعبان. انت للاسف المجتمع المصري مش بيبص غير لفئة قليلة قوي، بيبص نسبة لا تتعدى 0.5%، مش 1% كمان. 0.5% دول هم اللي عايشين كويس وشغالين دروس كويس، لكن السواد الأعظم من المدرسين تعبانين ومش بيدوا دروس، واللي بيدي منهم دروس بيدي على قده طريقة بسيطة لا تكفي ولا تسمن من جوع ولا تعمل شيء برضه. يعني بنطلب كرامة المعلم، أقل وأبسط. مش بنقول معلم هيتميز، لا، احنا عايزين نقبض على أساسي السنة اللي احنا فيها، وكل سنة نقبض على أساس السنة اللي احنا فيها. ما ترجعنيش ل 2014، يا إلا رجعني الأسعار 2014. لا، والأكتر إن الخصومات، إن أنت تخصمني على أساسي 2019 وتقبضني على أساس 2014. يعني منتهى الإيه ده، مش عايزة أسميه والله، مش عارفة أسميه إيه. تقبضني على أساسي من 5 سنين وتخصم لي على أساسي السنة اللي أنا فيها، تخصم لي ضرايب وتخصم لي تأمينات وتخصم لي معرفش 200 حاجة بلاقاهم خصومات على أساس السنة اللي أنا فيها، وأقبض على أساسي من 5 سنين. وأسعار يا سلام، أسعار مش 2019 اللي أنا بشتري بيها، دي أسعار 2050. طيب يعني نعمل إيه؟ معلمات مصر بالذات، انا كمان مش بتكلم عن المعلم، انا بتكلم عن معلمات مصر. معلمات مصر اللي معظمهم امهات معيلات، ناس عندها 50 سنة بتطلع من المدرسة، هتروح تشوف عيالها ولا هتروح تعمل ايه؟ تروح تشوف عيالها اللي يذاكروا واللي عايزين طلباتهم واللي عايزين ايه، ولا هتروح تلف احنا مش عايزين ندي دروس، ده اذا كان في دروس مش عايزين. احنا عايزين مدارسنا يعني ندي فيها كل طاقتنا. فرجاء من مصر كلها ان تقف جنب المعلم. المعلم هو اساس التعليم، المعلم هو اساس التعليم، المعلم اساس التعليم، والتعليم اساس نهضة مصر. المعلم أساس التعليم، والتعليم أساس نهضة مصر. ويا رب مصر تنهض يا رب، ويا رب مصر تتقدم، ويا رب مصر تتقدم ونشوف بلدنا أحسن بلد في العالم يا رب، يا رب. احنا المعلمين أكتر فئة ماشية جنب الحيط، المعلمين. طب يمكن عشان كده بتيجوا علينا قوي كده، يعني عشان احنا أكتر فئة في البلد ماشيين جنب الحيط، ماشيين جوه الحيط وساكتين، عشان كده بتيجوا علينا قوي. يعني بطلب من كل المصريين ان يساهموا في الهاشتاج، بطلب من كل المصريين يساهموا في الهاشتاج. الهاشتاج بنقول فيه، يعني هو عبارة عن ان احنا بنعبر وبنقول تعبانين، مش قادرين ومحدش يقدر على اللي احنا فيه دون. فرجاء كل المعلمين، 1.5 مليون معلم وأسرهم وأصحابنا وطلابنا، رجاء من طالباتي، رجاء من كل الناس يشاركوا في الهاشتاج. يعني أنا بتخوف إن يكون دي آخر محاولة يعني نقدر إن احنا نعبر عن اللي جوانا.
الهاشتاج انا اخاف انه او اتحذر انه يكون اخر محاولة نقدر فيها ان نعبر عن اللي جوانا، ونقول اي، ونقول تعبانين، ونقول لو سمحتوا قبضونا على اساس السنة اللي احنا فيها 2019، مش نقبض على اساسي من 5 سنين.